الوضع ايه بالظبط؟ حضرتك انا كنت عامل حضرتك عندي ايوه ايوه انتروجن 3 و4 وحضرتك عملته لي. وكان من كام سنة؟ كان عمري من كام سنة عملنا العملية؟ تقريبا يعني 5 6 7 كده 7 سنين يمكن 7 سنين تقريبا. 7 سنين. وكان عندي 4 و5 كنت عامل عملية عند ابراهيم لطفي. كان قبل ما تجيني كنت عامل عند ابراهيم لطفي بس عامل 4 و5 4 5 فلما عملنا السي تي لقينا طبعا ان في مشكله برضه فيها زمان برضه 4 5 تاني 4 5 في بروتروجن يعني رغم ان هو عامل لامينيكتومي وعامل طبعا سكيبتومي كده. يعني انا كابج عامل قلب مفتوح وداني فطبعا بحاول ادور على يعني كل ما هو بعيد عن الايه عن الجراحات الكبيره. ايوه طيب ايه كلام يعني استجد جديد ايه حضرتك عند حضرتك؟ انا بنشيل خالص من قبل العيد يوم او 2 فبقيت ماشي محمي كده خالص. يعني بصعوبه جدا بقيت بتفرد بصعوبه جدا لسه ابتديت من يومين مع اكمل علاج البرتو باخد بريجابلين كل 12 ساعه 75 وباخد حاجه برضه للعضلات مدخل العضلات وباخد الفانتين هو ده ابتديت فيه من 3 ايام. ده اتحسنت شويه. الفانتين ايه علاقته بالموضوع مش عارف. يعني انا حد بيقول لي كده لما تاخد الفانتين العصب يمكن ملتهب شويه. هو بيفيد في الحاجات دي لما يحصل في سبيشالي في الايرلي ستيج الحاجات اللي هي الكيميكال ستيج اللي يكون شويه مع الاريتيشن في البين فاكتورز اللي بتطلع كيميكال بين فاكتورز دي كلها فهو انتي تيشو رياكشن فبيشتغل في الحاجات دي. ده يعني اتحسنت شويه يعني في ان انا اتفرد. يعني طبعا لكن يعني انا شايف حضرتك داخل له لما كنت كده يا الله يعني قبل كنت منظر حقيقي فظيع. طيب احنا عملنا اي اشعاعات جديده ولا ما عملناش حاجه حديثه بعد احداث العيد دي؟ حضرتك عملت حاجه جديده؟ انا ما عملتش حاجه خالص ولكن اكتفيت بال طيب طب نعمل حاجه يعني نعمل ايميجنج يعني نشوف الاخبار ايه. يعني عملتهم بس ايه المطلوب وانا اعمل ما حبيتش اعمل لنفسي حاجه. لا كويس ايوه طيب. طبعا ساعتك وقتها قلت لي ان كان 4 و5 لو عملت لك دلوقتي قال لي هتفضينا الظهر قوي كده يعني شلنا كده يعني ايوه فنستنى شويه لان كان برضو ما كانش موجود ابره كانت قلت لي في حاجه ممكن مش موجوده دلوقتي يعني متاحه دلوقتي. لكن فاتت ال7 سنين كويسين يعني ما كانش فيه معاناه حقيقيه يعني الام ومسكن حاجه ماشي لكن ما فيش حاجه تستدعي عمل شيء حقيقي زي ما بتفكر فيه النهارده كده حاجه شيء مختلف يعني المره دي الم مش لا طبعا مره اخد قرار يعني لما قلت ماشي يعني طيب كده تحب نعمل رنين؟ انا عشان الكليبس اعمل انت عملت الكليبسات اللي حضرتك حطيتها نوعها ايه؟ طيب طبعا النظام القديم بقى اكيد يمكن مع فيرومagnetic خلاص نعمل اشعه مقطعيه اللي هي المالتي سلايس سي تي سكان نعمله ونشوف الاخبار ايه وربنا يكرم يا رب ان شاء الله. حضرتك وقتها انت برضه كان عادي اكس راي بلين عاديه كان منظر جانبي كام حاجه كده علشان فليكشن اكستنشن وكده عشان بعد اللي بيعمل لامينكتو بنحاول نشوف الاستابيليتي بتاعت الظهر شكله ايه وكده هنعمل الحاجات دي كلها دلوقتي ونشوف كده الاخبار ايه ان شاء الله.